يعني كنت اتصور يقول تصرفون 70 وتدخرون 30. لا، طلع الشغل غير شكل. احنا نصرف 30 وندخر 70. يعني اكو عائله تعيش يوميه ب1000. هاي وين هاي العائله هاي؟ وين هاي العائله بالمريخ؟ ويا الف هذا. والالف شي يجيب؟ يجيب حليب الاطفال، يجيب حفاضات للاطفال، تروح بيه للطبيب، تروح تحط بيه بنزين للسياره مالتك، تعطي له بالمولده الاهليه، تعطي للأجور الكهرباء والمي، تعطي يوميات لأولادك يومية يروحون للمدارس. هاي يا ألف اللي يعني شو يقصد $1000 قصده؟ خاف يتكلم على $100,000 على راتب المواطن. ثانيا، أنت شنو تعير العراقيين؟ أنت شنو فضلك على العراقيين رجاء بلا زحمة؟ أنت الآن عندك 8 سيارات مدرعة ضد الرصاص، الموكب مالتك. عندك حماية لا تقل عن 30 إلى 40 حماية، شايفهم بعيني ما حد قايل لي. زين. أنت الآن منعت الدفن في مقبرة المنطقة، منطقة أمير المؤمنين عليه السلام، اللي هي أحد مقامات أمير المؤمنين عليه السلام عند رجوعه من معركة النهروان. جامع براسة كاملا انبلع، انحط بجيب. أي واحد من عندنا الآن يريد يروح يصلي في هذا المقام الشريف للتبرك بالبير اللي موجود في جامع براسة، عليه أن ينزع حتى الحزام، لأن داخل المطار الحزام والحذاء والجواريب. زين، احتمال يطب اللباس حتى يطب، لأنه شنو؟ لأنه الرجل مستهدف والمواطن، وهذا أغلى من كل المواطنين العراقيين الموجودين. هذا اللي ما له فضل على أي واحد بالعراق، بل هو يده ملطخة بدماء الناس بعصابات إرهابية في عام 2006 وعام 2007، وتم مسك بعض الجثث قريبة في داخل بيته، وتم مسك الكثير من حماياته وهم متورطون بالدم العراقي، ويده ملطخة بدماء الناس وبأموال الموازنة العراقية. يجي الآن يعير الناس: انتم تاكلون خبز أسمر. هاي الناس كانت تاكل خبز أسمر أشرف منك، وأشرف من عمامتك هاي الكذب اللي حاط على راسك، اللي قاعد تحللون بها الحلال، تحللون بها الحرام، وتحرمون بها الحلال. لكن أنت شنو فضلك على الناس؟ أنت والملتزمك شنو فضلكم أنتم على الناس؟ الملتزمك عنده 1690 حماية، وقاعد بقصر من قصور صدام. شنو فضله على الناس؟ أنت شنو فضلك؟ تعير الناس كانت تاكل خبز أسمر ما أعرف إيش، بس كانت أشرف منك. أحسن ما راحوا بإيران يدورون كارت أزرق وكارت أخضر وكارت مدري شنو، وجو للبلد هم عبارة عن مشروع عميل لإيران ولغير إيران، وأنت الآن تمثل أجندة غير عراقية موجودة في البلد.